ازيكم عاملين ايه؟ احمد انديل معاكم. النهارده هحلل ماتش الاهلي وفاركو. الاهلي كالعاده بيبدأ الماتش ضاغط من اول دقيقة وبيحاول يفرض سيطرته. في الشوط الاول قدر الاهلي يخلص الحكاية بدري ويسجل هدفين، واحد عن طريق محمد شريف في الدقيقة 10 والتاني لزيزو في الدقيقة 21. ابرز ملامح الشوط الاول: الاهلي سيطرته واضحة، الاهلي كان مسيطر على نص الملعب وكان بيخلق فرص كتير من الاطراف، خاصة من ناحية محمد هاني. هجوم الأهلي كان فعال، محمد شريف وزيزو كانوا في الموعد. شريف سجل هدف من عرضية متقلة من هاني، وزيزو أضاف التاني بدماغه بعد عرضية من بن رمضان. فاركو كان بيحاول، فريق فاركو ما استسلمش وحاول يهاجم ويعمل خطورة، بس دفاع الأهلي كان صاحي. أداء مميز من بعض لعيبة زي محمد هاني وأحمد مصطفى زيزو ومحمد شريف كانوا عاملين ماتش كبير في الشوط الأول. ملخص الأهداف: هدف الأهلي الأول في الدقيقة 10، محمد هاني رفع عرضية لمحمد شريف اللي حطها في الجون. هدف الأهلي الثاني في الدقيقة 21، محمد علي بن رمضان رفع عرضية قوية وزيزو كان في المكان الصح وحطها بدماغه في الشبكة. الشوط الأول خلص بنتيجة 2-0 للأهلي، ودي نتيجة مريحة تخليه يلعب براحته في الشوط الثاني ويدير الماتش بشكل أفضل. الشوط الثاني بين الأهلي وفاركو كان فيه إثارة وأهداف، خصوصا من ناحية الأهلي. زيزو سجل الهدف الثالث للأهلي في الدقيقة 59 بعد أسيست حلو من أشرف بن شرقي. بعدها بشوية قدر فاركو يقلل الفارق ويسجل هدف في الدقيقة 70 عن طريق محمد فخر، وده خلى الماتش يفضل الأهلي أحرز الهدف الرابع عن طريق جراديشار بعد أسيست رائع من محمد هاني عشان الماتش يخلص 4-1 للأهلي ويكون أول فوز للنادي الأهلي. المدرب البرتغالي بتاع الأهلي خوسيه ريبيرو كان طاير من الفرحة بعد ما كسب فاركو 4-1. الراجل طلع في المؤتمر الصحفي وقال: أنا مبسوط جدا بالفوز المهم ده وببارك لكل اللعيبة والجمهور. وزود على كلامه إن أكتر حاجة عجبتني في المكسب ده إننا كسبنا بطريقة محترمة جدا، سيطرنا على نص ملعبهم بالكامل وجبنا جونين في الشوط الأول. ريبيرو قال إن النتيجة كانت مش مضمونة. قلنا للعيبة بين الشوطين إن نتيجة 2-0 دي مش كفاية وممكن فاركو يرجع في أي وقت. وفعلا بعد ما جبنا الجون الثالث الأداء بتاعنا قل شوية، كان في استهتار من اللعيبة وده اللي كنا بنحذر منه. وسألوه عن مصطفى شوبير: هل غلطة مصطفى شوبير هتخليني أغير رأيي في حراسة المرمى؟ بصراحة أنا ما بحبش أقيم أي لاعب لوحده بعد الماتش على طول، بس أنا محظوظ إن عندي 3 حراس كويسين جدا، بس في الآخر المركز ده بيحتاج واحد بس في الملعب. وعن قرار مشاركة بن شرقي وديانج: هل ضغط الجمهور والإعلام أثر على قراري إني ألعب ببن شرقي وديانج؟ لا خالص، أنا ماليش دعوة بالكلام ده ودي قناعاتي أنا أصلا مبسوط بالأداء الجماعي للفريق كله. وكشف سر تفوق الأهلي الهجومي: سبب إن هجوم الأهلي قوي كده هو إن فيه لعيبة كتير مستواها عالي وعندها موهبة كبيرة، وده بيخلينا نضغط على أي فريق قدامنا. وغير كده في مدرب كويس وخطط بتتحط، وإحنا ماشيين في الطريق الصح عشان ننافس على البطولة. كلام محمد شريف بعد الماتش. محمد شريف مهاجم الأهلي قال إن الجول اللي جابه بدري ده هو اللي ساعد الفرقة تكسب فاركو بالنتيجة الكبيرة دي. شريف جاب الجول الأول للأهلي بدماغه في أول الماتش خالص، وده فتح السكة لفوز الأهلي 4-1 في الجولة الثانية من الدوري. وقال شريف على موقع النادي: فوز مهم جدا لينا بعد ما تعادلنا في أول ماتش، اتعلمنا من أخطائنا وكان عندنا إصرار كبير إننا نكسب فاركو. وكمل كلامه: لما بتجيب جون بدري في الماتش ده بيخلي الفرقة تعرف تحقق اللي هي عايزاه عشان بيفتح مساحات، وأي جول بنجيبه هو مجهود جماعي من الفرقة كلها. وختم كلامه: جمهور الأهلي ده في ظهرنا دايما وكل اللعيبة، وإحنا هنبذل أقصى مجهود عشان نخليهم مبسوطين. أرقام وأخبار من الماتش: محمد شريف وصل للهدف رقم 60 مع الأهلي في كل البطولات، وده في 153 ماتش. الفوز ده هو أول فوز للأهلي في الدوري الموسم ده، وبكده بقى في المركز الثاني ب4 نقط ورا المصري اللي متصدر ب6 نقط. الأهلي كانت عادل 2-2 مع مودرن سبورت في أول ماتش. أما فاركو فرصيد وقف عند نقطة واحدة في المركز ال19
بعد ما كانت عادل 0-0 مع إنبي في الجولة الأولى. احنا وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى تكون عجبتكم. أحمد أنديل كان معاكم، أتمنى تكون الحلقة عجبتكم. يا ريت تقديرا للمجهود فضلا وليس أمرا تشتركوا في القناة لو بتشوفوني على اليوتيوب، ولو على الانستجرام أو الفيسبوك أو التيك توك تعملوا ليا متابعة، وطبعا ما تنسوش اللايك الجميل. أشكرك جزيلا وأشوفك في الحلقة الجاية على خير إن شاء الله.